هاد الشي بهذا غادي يسطيني. اهم حاجه نديرو شغل الصونغي اي فريمون غنبكي. سلام بنات، غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. اول حاجه اللي بغيت نقول لكم سي جو فو سويت سنه سعيده 2019 سعيده، يدخل عليكم بصحه والسلامه وباش نتمناو ليكم ولعائلتكم. الوغ لا فيديو نتاع هذا النهار سيتي بور فو سويتي 2019 و اوسي نديرو واحد لا بوتيت ريكاب ولا نرجعوا اللور ل 2018. شحال هادي كنت كندير واحد الشكل واحد اخر تاع دي فيديو، من هاد النوبه هادي قلت ما غاديش ندير لي فيديو هكاك، غادي نديرهم مختلفين. بيان سور الحاجه اللي خاصكم تعرفوا بانه حنايا فاشي كامل في المواقع التواصل الاجتماعي كو سوا في يوتيوب ولا انستغرام ولا هذا، كنحاولوا نبارطاجيو معكم غير الحاجه الزوينه. هادشي ما معنيتاش انه حنا في حياتنا ما عندناش شي لحظات خايبين اللي كندوزو منهم، ما عندناش المشاكل، ما عندناش بزاف د الحاجات، وحنا بحالنا بحالكم اللي عندكم عندنا، غير كنفضلوا اننا نبارطاجيو معكم الحاجه الزوينه، لانكم الا بغيتيو لي زون نيجاتيف عطا الله البرامج اللي غتفرجوا فيهم اللي كيأزموا على القلب وداكشي، والهدف سي قنوات للترفيه باش نكونوا ضاحكين ناشطين مجموعين. انا قررت نبارطاجي معكم السنه ديالي اللي هي 2018. سيرت كاملين شفتوها في الفيديوهات في التصاور في انستغرام، مي قلت غندير لكم بحال ان بيتي فلاش باك اللي غادي نرجعكم اشاك فوا لشي وقيته معينه. الوغ سنه 2018 بديتها كوم باغازار، كنت لابسه هذا الكبوط هذا، وهذا النهار ملي لبستو ما كنتش عواله انني نصور لا فيديو، مي جات هي هذيك هكاك بوحدي بنات ناسو بكري، قلت شنو غادي ندير ليلى فازي فيلمي فيديو باش تبدا بها 2019 وباش ان شاء الله تكون عندنا هاد السنه هذه حتى هي سنه زوينه بحال الاعوام اللي فاتوا، حيت جوبونس انني من 2014 وانا في يوتيوب والحمد لله. جو ريغريت با مون شوا باختصار. ابخي شنو وقع في 2018؟ كانت معايا لينا، جات عندي لينا لانه كان عندها ستاج دارته هنايا في اوكسفام في بلجيكا، زوينين. مشينا حنايا وياها لباري. المهم سيتي جلست معايا مده طويله اي سي غير الناس اللي في حالي اللي ساكنين على برا ils vont comprendre غادي يفهموني. ملي كتجي عندك شي واحد كيكون عندك مده طويله فريمون كتفرح بزاف وكيعجبك الحال بزاف، حيت كتحس براسك صافي سخون شي واحد مع عائلتك معاك. كنا كنخرجوا في الصباح كنمشيو كنفطروا مجموعين وديك شنو اخر. كان ايناس درت لها ان ماكياج الكارنفال، كانت اول نوبه غادي ندير ان ماكياج زعما شويه ارتستيك، وفريمون كنت فرحانه براسي حيت حسيت براسي بحال درت شي ماكياج زوين. من بعد ديكشي فيفري مشينا لتركيا انا وميدي وايناس وملك. دونك انا فايت لي مشيت شحال هادي مع بابا وماما ما بقيتش عاقله، مي مشينا كاملين دازت هي زوينه بزاف. درت لكم فيها 3 ديال لي فلوغ غادي نخليها لكم في صندوق الوصف الا كنتو باقي ما شفتوا لي فلوغ ديال تركيا سيروا شوفوهم، وفريمون كانوا دي مومون زوينين، والمونتاج تاع ديك لي فيديو كان زوين حيت مهدي اللي كان دار المونتاج. ومن بعد داكشي كان لانيفرسير ديال ملك، سيتي لانيفرسير ديال عام، دونك لو بروميير انيفرسير ديال ام بيبي. كنبغيو نديرو شويه سبيسيال و اونيك، سورتو ملي كتكون في انستغرام كتولي صافي كتبلا كتبغي دير نتايا نفس الحوايج، شوتينغ تيكو هذيك لا بتيت توتو وهذاك داكشي كامل. دونك فريمون درنا ان بتي شوتينغ زوين ودرناه اون فامي، وبارطاجيت معكم تصاور. وواخا داكشي درنا عاوتاني ان اوتر بتي غاتو للدار، حيت انا دائما في لي زانيفرسير جيم بيان ديك لو بتي غاتو في الدار اللي انا وبنيتاتي وراجلي، وعاد اللي غادي نديرو شوتينغ ولا اللي غنديروه ليكول ولا اللي غديروه مع لي كوباي لي كوبين، المهم شي حاجه ديال الدار. من بعد داكشي هبطنا لفاس في لو موا دو مارس، ساليت تاع شهر مارس جو بونس كانوا في لي فاكونس ديال باك. المهم كانت ايناس حنات حنينه وبقات تدخل عليها صلاه وسلام داكشي كامل. ومن بعد مشيت للصويره ودوزت يومين في الصويره، وهذيك جو بونس كانت النوبه الاولى ديالي ولا النوبه الثانيه اللي غادي نمشي فيها للصويره. اي فريمون جي ادوري لا فيل، وكنا جلسنا في سوفيتال ديال الصويره موغادور اللي كنت بارطاجيت معكم كلشي، حتى هو الفلوغ غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. ورجعت لبلجيكا وجا رمضان عاوتاني من بعد، وبدينا ديك الساعات في الشهيوات ولي بريباراسيون تاع رمضان ولي غوسيت وديكشي كامل. وخا صراحه ما كنتش ندير شي غوسيت زعما شي حاجه خياليه، ما راكم عارفين لي غوسيت ديالي هما هادوك، كنحاول نوجد شي حاجه سهله وخفيفه ولذيذه. دونك سا سي مي غوسيت مو خاص يكون فيهم هاد لا كومبينيزون ديال 3 ديال الحاجات. ومن بعد داكشي عاوتاني سافرت وهبطت لفاس ودرت فيها سوربريز لماما. جبر غادي تكونوا عاقلين على هاد لا فيديو هادي واللقطه اللي كندخل على ماما. من بعد داكشي كترجع الخدمه تما راجلي عيا نجري عليك، وعاوتاني سافرنا. وهاد النوبه هادي مشينا لتركيا ومشينا لبودروم،
ودوزنا جوبونس كانت 15 يوم، ودازت 15 يوم زوينه بزاف. كنحماق على تركيا وعلى الماكله ديال تركيا وداكشي كامل. وبيان سور اشاك فوا كنمشي لتركيا ملي كنرجع. الا كنتو نتايا ما شفتوش الفلوغ غنخليه لكم هنايا في صندوق الوصف. مي فوالا سي دي فاكونس اون فامي، سي الصيف، وانا كنحاول صيف واحد ولا المهم نمشي شي نوبه للمغرب، شي نوبه في الصيف عشان شي نوبه ما نمشيش. كوم سا كتبقى كتولي يمكن لك ديكوفري، tu peux découvrir بلاصه جديده وحوايج جداد. وبوغ لانيكدوت ملي كنت في تركيا، المهم بستريس ديال الخدمه حيت كان خاصني نسالي، كانت عندي واحد الخدمه بزاف و جو دوفي كلوتوري دي رابور قبل ما نمشي فاكونس. دونك فريمون كنت كنخدم بزاف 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 حتى الجمعه نهار اللي كنت كناخذ كنت كنخدمو. اي دوكو كان عندي ستريس امور، وديك ستريس هذاك جاني ان روتار دو ريغل ديال 20 يوم. اي دونك ديك ال 20 يوم هذيك ما جاونيش لي ريغل وصافي عرفتي. وفوقاش عقت براسي حتى كنت في تركيا تا وصلت قلت ميرد ليلى كان خاصو يجيوك لي ريغل. صافي قلت صافي جو سوي سيغ راني انسانت. اي الوغ دوز واحد الصباح كان معايا دو بيرسون، كانت معايا ماما قلت لها، ولا دوزيام بيرسون هي روعه دو لاشين روعه بيوتي. كنقول لها يا روعه ايماجين غادي نكون حبله ولا شي حاجه فريمون كانت شي واحد الخلعه. ونهار اللي ديسيديت نمشي ندير تيست كوسيت لانني صافي ما بقيتش قاده، كان ان ديمونش، كان نهار الحد. وفوالا انا بواحد مول طاكسي وضربنا بودروم ديك زنقه درب كنقلبوا على فارماسي اللي غتعطينا تيست دو غروسيس وصدق نيجاتيف. اللهم لك الحمد. زعما قد على شي بيبي اخر في هذه الساعه. والحاجه زوينه بعدا اللي كانت وحده اخرى في تركيا سي عملت مع ديك لي بوتي بواسون. الا عقلتي وراه غنخلي لكم ليماج هنايا فريمون كانت زوينه بزاف، اكسبيريونس زوينه. وهنا قلت اوكي خاصني نعوم مع شي دوفان، مع شي بالين، مع شي حاجه بحال هكا كبيره نديرينها ان شاء الله في شي بروجي تاع شي فواياج فيوتور. ومنين رجعنا من بودروم جلسنا 3 ايام ولا 4 ايام. بديت الخدمه جافي با انفي ديك ما فياش. دوكو عاوتاني جي دوموندي افوار كونجي، البنات كانوا مازالين جالسين. وخدنا ديك النهار مشينا سميتها لبرشلونه ومشينا بالطوموبيل. دونك ضربنا بروكسل برشلونه. جو بونس شحال كانت شي 1300 كيلومتر ولا شي حاجه، لا بلوس جو بونس 1300 كيلومتر اللي مشينا. صافي بدا ساعتين تما، واحد 4 ولا 5 ايام زوينه. كانوا هي بالمشاكل ديالها، طيحنا البورتفوي ديال ميدي اللي فيه الوراق ديال زعما سي لا كارت ديدونتيتي ديالو، لي كارت بونكير، الفلوس وديك الشيء كامل. مي الحمد لله طاحوا حتى كنا راجعين. دونك كنا خسرنا الفلوس، مي مشى اللي مشى وبقى اللي مشى وبقى اللي بقى. مي المهم الحمد لله. اي حاجه شوفوا اي حاجه كتوقع لك قول الا وراه كاين فيها الخير. وفوالا دونك ما الحمد لله انا اساي ما نتفقتوش. وملي كنت تما تلاقيت بزينب زي بيوتي وباسماء اكسسوري شوب. اي فريمون ديك 4 ايام دوزناها مجموعين. دونك بحال كانت بحال اللي صفرا حنايا مجموعين وحنا ما متفقينش عليها. دونك فريمون سيتي جات او بير هازار. من بعد داكشي عاوتاني رجعت وعاوتاني خدمنا وهذا شويه، واني ما خدمتش بزاف، خدمت غير شويه. ومشيت ديك الساعات لمارسي. مشيت مع لا مارك تاع دانيال ويلينغتون، دونك لا مارك ديال لي مونطر اللي كنخدم معاهم من هادي شحال. اي كان ان فواياج لمارسي كان زوين افيك لي بلوغوز، دي بلوغوز دي انستغراموز نتاع فرنسا ونتاع بلجيكا. اي سا سيتي توب توب توب. ومن بعد داكشي كان عندي جوبونس نهار ولا يومين يلاه رجعت للدار. قديت البنيتاتي عاوتاني قديت لهم ماكلتهم، جمعت الدار ودرت الميناج. وديك الساعه عاوتاني مشيت لتركيا اسطنبول مع ماما وهذه هي كانت سفره واعره بزاف، لان بحال كنا غير حنايا بنات بعضياتنا غاديين مسافرين. كانت خفيفه جوبونس مشينا 2 وجينا الجمعه. كانت زوينه. مي ديك مسافره مع ماماك واختك، هي بلا ولدها وانا بلا بناتي بلا ولادنا بلا رجالنا بلا حتى شي حاجه. سيتي توب. وبلا لينا كانت زوينه بزاف. هاد لي سوفونير اللي كنقول لكم عليهم انا كاملين غنخلي لكم هنايا لي فيديو اللي درتهم اون بار دانفو، لي فوتو داكشي كامل. من بعد الوغ من بعد ما كانوش الحوايج زوينين. دونك يمكن حتى عليه هنايا تسالات الوقيته تاع السعاده. نو ما كتسالاش، مي زعما الحمد لله. ابري دونك في اكتوبر كنت درت دونك سافرت في سبتمبر. اكتوبر كانت لوبيراسيون ديالي. بقيت 3 سيمين في الدار. وفي ديك لي 3 سيمين ضعفت شويه، طيحت شويه ديال لي كيلو. دوكو من طيحت قلت اوكي ليلى خاصك مازال تبقى شاده في راسك وتزيدي طيحي لي كيلو. مازال غنهضر لكم على هذا السيجي هذا عاوتاني فيديو واحد اخر ان شاء الله. شنو اخر اللي بقى من بعد؟ صبغت شعري. من بعد داكشي صبغت شعري. راك عارف ملي كتمرض ملي كتعيا كيطلع لك راسك في راسك وداكشي كتبغي تبدل. دوكو
بدلت من الشكل الخارجي ديالي ورجعت برون بحال اللي كنت شحال هادي. من بعد داكشي جا لانيفرسير ديال ايناس دارت 7 سنين. الوغ بالنسبه لانيفرسير ديال ايناس هاد النوبه هادي كنا درناه في الدار غير حنايا بعضياتنا بحال اللي كنقول لكم دائما. درنا ان غاتو بور ليكول ودرنا دي بتي ماغنون بور ليكول. وبالنسبه لانيفرسير ديالها مع لي كوبان يلاه كانت السيمانه اللي دازت اللي هو لو 13 جانفي وهي لانيفرسير ديالها لو 9 ديسمبر. دونك درنا داكشي معطل. اي بيان سور ما بين لوبيراسيون صبغت شعري والانيفرسير سيتي الخدمه وتماره وجري عليك ولا روتين اللي راكم عارفينها وكنا محشيين فيها. اي ابري مشيت ديك الساعه درت ان ويكاند اوف، ماشي ويكاند، واحد 3 ايام اوف. دونك اللي جات فيها ماما بور لا بروميير فوا اللي غنعيط لماما عتقيني. جات ماما اللي بقات مع البنات سورتو مع مالك كانت مريضه بزاف. وانا ومهدي ديك الساعات جوست ابري سافرنا ومشينا لتركيا عاوتاني، لاسطنبول عاوتاني، لوطيل اللي كنا فيه انا وماما ويام عاوتاني. ومشينا درنا ان ويكاند فريمون سيتي جوست باش نرتاحوا. وايماجينيو لقيت راسي ما سافرتش انا ومهدي مني كنت جيت لبلجيكا اول نوبه. صافي دير مني جيت من افريل 2011 اخر نوبه طلعنا في الطياره غير انا وياه افريل 2011. وتما قلنا من لي ريزوليسيون اللي خاصنا نبداو نديرو واللي ديروهم حتى نتوما سي كو صفرا دو طون زاوت نتي وراسك غير بوحدكم ويكاند نهار يومين باش تعيشوا شويه الحياه. اي من بعد ديك الشيء وهذا لو مود ديال ديسمبر كان عندي شويه سبيد بزاف. لو 20 مشينا لفرنسا ودونك هادو دي فاكونس اللي كنت باغياهم من هادي شحال اللي كانت شهوتي فيهم نمشي لا مونطاني لا نيج تو. دونك مشينا لا كلوزاس اللي كاينه في لو نور ديال فرنسا وبعيده بعيده علينا هنايا من بروكسل بواحد 750 ولا 800 كيلومتر وجايه 50 كيلومتر حدا جنيف. الوغ يلا وصلنا تما نهار الجمعه السبت. المهم يلا ديك نهار السبت صافي. المهم كانت في ان شالي كان زوين لو شالي فريمون كانت سيتي ترو بو عرفتي الجو زوين الثلج وداكشي كامل. مي مع الاسف ما كانش يمكن لي نبقى معاهم وهبطت كنجري المغرب حيت ما كتمشي غير فين مشات الله بحال اللي كنقول دائما. دونك مون غران ديك الساعات دابا غادي نقول لكم الله يرحمه ويوسع عليه. وديك الساعات ان فيت يلا شنو بقات انا كنا وصلنا الجمعه نهار الحد كاسا كان. المهم نهار السبت قالت لي ماما راه ابيك مريض. حنا كنعيطوا له ابي باش قالت لي راه ابيك مريض اي تو وصافي فريمون ديك لي فاكونس تو لي سون صافي تا با دغو فهمتي كتخرجي وديكشي وكتحكي منتي ديك اللذه كتمشي لك. ديمونش يقولوا لي صافي ليلى راه كوما راه فوالا زعما سي جو سي با واش غادي تلحقيه ولا ما غاديش زعما سا سيغي انك تجي جو سي با واش غادي تلحقيه ولا ما غاديش تلحقيهش. انا قلت اوكي زعما با بوسيبل فهمتي خاصني نهبط. اي الوغ الناس اللي ساكنين ديك الجهه تاع اونسي وديك القنت هذاك فريمون راه الله يحسن عوالكم الا جيتو تاخذوا بيي راه حسيت براسي مبلوكيه. وفريمون الحاجه بعد الحاجه الزوينه اللي وقعت لي جو سي مي با كومون فكرت فيها سي كو هزيت الباسبورات ملي كنت غاديه معايا. الوغ انا فرنسا جي با بيزوان دو باسبور مشيت كنسافر غير بلا كارت سيجور ديالي اي تو. اي دونك هزيت معايا الباسبور والحمد لله. مي بقيت كنقلب البي سيتي ان تروك امبوسيبل انني نهبط في نهاري. كنت هنايا في بلجيكا في بروكسل كراني هبطت في نهاري تما سيتي امبوسيبل انك تهبط في نهارك. صافي دونك بقيت حتى لاندي سوار. ايماجينيو خديت الطياره من ليون. دونك هبطنا مشينا حتى ليون كانت عندي الطياره مع 3 الصباح ولا شي حاجه بحال هكاك. لا مع الوحده الصباح وصلت لفاس مع 3 ولا شي حاجه. المهم شي ان تروك شي اوغير لا علاقه. مي دونك وصلت الحمد لله. ودونك كان كوما مسكين وفاق جو سي با فاق. تصورنا مع انا وماما كنهضر معاه تنقول له ابي راني هنايا ايتو. الو ايماجينيو ملي كنهضر معاه بون ما دارهاش مع بام ولينا مي انا حيت جو با دير مي الحمد لله زعما كنت عنده عزيزه ايتو كان كيبغيني وهذا حيت الحفيظه الاولى كومون دي. دونك ملي كنت كنهضر معاه كتقول له ديك ابي ايتو كيسمعك كنبدا كتغوت له في ودنيه وكيدير هكا فهمتي بحال اللي كديرونجيه في حلقو. وفهمتي المهم تو سون واحد انه زعما فريمون واخا تكون لا بيرسون زعما في كوما ولا شي حاجه هضروا معاها وديكشي باش تسمعكم. دونك حنايا فريمون كنا كنهضروا حتى ندخل عنده اشاك نقول له ابيها انا جيت وهذا ما تيقبل مسكين تيقول لهم طلقوا لي يوتيوب راني توحشت ليلى نشوفها. دونك فاخيتو المهم فاق سيتادير كيحل عيني تقول له قبط لي في يدي كيقبط لك في يدي تو فوا اي تو. دونك الحمد لله عندي اون ديرنيير فوتو معاه. الوغ بقيت ديك لا سيمين كامله هبط كنت فاس ماردي رجعت سامدي صافي. دونك
سامدي ملي رجعت ديجا سامدي كان لانيفرسير ديالي، دونك درت 30 عام. دايوغ بيان كاين هاد الديكوراسيون، مازال عندي الديكوراسيون ديال لانيفرسير. وصافي وهو مشى عند الله لو 1er janvier. c'était le mercredi 1er janvier. Vraiment c'était pas facile حيت كنت يلا جيت و je pouvais pas partir. Vraiment c'était la seule fois اللي كتحس براسك اللي كتقول ميرد، ديك ميرد، علاش انا ساكنه على برا، علاش انا بعيده على كلشي. هنا كتحس بها حيت كنت بلوكي، جو بوفي با بارتير، ما كانش الخدمه، سي سورتو الخدمه سي ما كانش عندي، كنت يلا خديت السيمانه اللي قبل، دونك جو بوفي با الفير. وهادشي اللي كاين. دونك هذه هي لاني ديالي نتاع 2018. بدات في شكل وكملات في شكل، والحمد لله على كل شيء. فان كونت كتقول الله يرحمه ويوسع عليه، وانه شي واحد واخا سي با فاسيل ادير مي انه يمشي عند سيد ربي اوليو كيبقى كيتعذب في هذه الدنيا هذه. وهذا ما كان. دونك سا سي مون بيلون ديال لاني 2018. دونك جيسبر ان لا فيديو هذه تكون عجبتكم، واخا كملناها على نقاط غير جميله، ماشي غير جميله، والمهم هي حزينه ماشي غير جميله. جو vous souhaite une agréable année 2019. تهلاو في راسكم، بروفيتيو من الناس اللي كتبغيو، من عائلتكم، والديكم، فو غران بارون، لان راه حتى شي حاجه ما دايما. سور سو غنقول لكم بيجو وباي باي.